الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا مسائر وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير جاءوا فيها سمعوا لا شيء وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج جعلهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذب يقول من أنزل الله من شيء إن أنتم إلا بضلال كبير وقالوا كلنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب ومغفرة أجر كبير وعشير كالأمس هروا بهن وليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق هو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم لا تزالوا عن فانشوا في مناكبها ألكم رزق وإليه النشور أم أمنتم من في السماء يكشف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء يكشف عليكم فاشبا فستعلمون من كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا الطير فوقهم صافات